شبلاقي اقول له هذا استاذ كل الطلقه يا بالحموي ظبط ضغيه هاي الشقفه هاي الطقم بقول له الحمام خلص ريحنا منها الحمام الصبح والله على ضغط حتى الحاط حيله عليه هيك يا عمي حكيت هيك منيح الشغلات اول يوم اخر يوم اشتغل فوق غصب عني تعالي تعالي شطوبة جسة ما هي الماي تعالي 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 اول يوم اخر يوم اشتغلوا بس بعد 10 دقايق يعني ولا دقيقة خلصتوا الشغلة كلها بعد 10 دقايق بس عندك راس وثلث مليتوها فيكم